أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة النازعات مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. فأخذه الله نكال الآخرة والأولى. فأخذه الله نكال الآخرة والأولى. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها. رفع سمكها فسواها. رفع سمكها فسواها. وأغطش ليلها وأخرج ضحاها. وأغطش ليلها وأخرج ضحاها. والأرض بعد ذلك دحاها. والأرض بعد ذلك دحاها. أخرج منها ماءها ومرعاها. أخرج منها ماءها ومرعاها. والجبال أرساها. والجبال أرساها. متاعا لكم ولأنعامكم. متاعا لكم ولأنعامكم.